دي بتلعب ببجي تاني؟ ايه ده؟ طبعا شاطرة طبعا وخبرة يعني، كويسة ومحترفة. ده ازلال ده. ايه الفيديو ده؟ دي طبيعية ان شاء الله. انا شاكك في اللي عدى بصراحة. ايه ده؟ اجري منيهم. ده ماتريكس ده ولا ايه؟ نعم يا حبيبي. ده الصعوبات ده. جاب الحاجات دي يا جدعان. طيب دلوقتي ايه؟ دي روم ولا عادية ولا ايه دي؟ ماشي. محدش طلع. طب في بابا وراني ولا متهيألي؟ انا مش شايف بابا وراني ولا في بابا. هو المفروض مفيش هنا في البتاع ده يا جدعان. ايه الحاجات دي؟ وايه الحاجات المعلقة دي؟ نعم. ده ايه ده؟ ده الصعوبات ده. وايه القنابل دي كلها؟ طب دي ده فيديو بيتعاد ولا ايه ده؟ ايه ده؟ ده ماتريكس ده ولا ايه؟ نعم يا حبيبي. ما هو مش شغل عفاريت ده. ايه هيبقى فوق يعني ولا ايه؟ اجري منيهم. ايه ده؟ هو انت مكانك فين يا حبيبي؟ ايه المكان ده؟ دي طبيعية ان شاء الله. انا شاكك في اللي عدى بصراحة. ايه ده؟ ماشي. ايه الناس دي؟ يا ده عبايل دول ولا ايه ده؟ وما تعرفش مين صديقك؟ إيه؟ ده ايه ده؟ الحاجات دي. ايه الفيديو ده؟ غلط. دي الارشادات يا محي.
يا لهوي، ده زلال ده زلال. يما يما يما، ده مش عصافير فوق هنا. ده اللي شفت اللقطة دي. وانت بتعمل ايه انت؟ انا ما اتدخل بنات جديدة في اللعبة. وده ابنك كويس ده. ايه الناس دي؟ لا حلو. دي بتلعب ببجي. لا محترفة. طب هو كله بيبص على الايباد ولا بيبص على حاجة تاني؟ ايه ده؟ طبعا شاطرة طبعا، وخبرة يعني، كويسة ومحترفة طبعا. لو كسبت كمان لازم تكسب يعني. دي مش هتكسب، مين هيكسب؟ ده ابن الصغير ده ولا ايه ده؟ مم، ده صاحبك بتاع اللوت. ليه يا ابني كده؟ انت هتعمل ايه؟ على الضراب. مشان يا رب. بعديه تالت. أربعة في الكرسي اللي ورا. طب يا ابني ما فيش حد يتعرفش. كذا مرة أشوف الترند ده بس ما أعرفش ايه الحوار بتاعه. ده لما تكون تعمل حاجة وتنزل على الريكورد. يا نهار اسود. الترا برو ماكس شوت. عديها لك دي. مش ده الريكول، مش ده الريكول ده، لا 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 لا. ده التليفون. ده التليفون يا حبيبي، مش الريكول. مش من هنا. مش من هنا الريكول ده. الريكول ده بيرجعك اللوبي. حصل. هاكر. لو العيال جايبينه يعني اها. الفزعة. فزع حبيبي اديله وخلص عليهم. على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم ده ايه ده؟ دندل
وصلتها بالله بكلمة عزيزة. حلو أرجوك يا دجاجة من فضل حلو. فكرني باللاعب الصيني ده. ليه ده؟ نعم.